في 2018 سويت تحليل الدي ان اي عشان اكتشف اصولي. وقتها نزلت فيديوهات عن النتائج باللغة الانجليزية، بس عمري ما تكلمت عن النتائج في دي القناة. استخدمت موقع اسمه ancestry.dna.com. هذا موقع اعلان، بيدوكم علبة تحطوا فيها العينة حقتكم وترجعوا لهم هي، وبعد فترة تطلع لكم النتائج على موقعهم. بس الشيء اللي يحمس في الموضوع انه كل ما هم بيجمعوا الدي ان اي من حوالين العالم، كل ما يقدروا يحددوا اصولكم اكثر. فعشان نديت العينة قبل 4 سنين، كل ما افتح الموقع النتائج تتطور وتصير دقيقة أكتر. ولي فترة ما فتحت الموقع، فقلت خليني أفتح النتائج معاكم دحين. بس أول شيء أبى أشرح ليش قعدت 4 سنين بدون ما أفتح الموضوع مع جمهور السعودي معاكم انتم. اول شيء الصراحه ما كنت ابى ادي الناس الفرصه انه يكونوا عنصريين في الكومنتس حقتي. صح انا اتولدت في جده بس تربيت في بريطانيا، فخفت اني ما اعرف ايش حيكون رد فعلكم. صح انا اتولدت في جده بس اهلي اتولدوا في مكه واهلهم اتولدوا في مكه، فمستحيل اتاكد فين اجدادي اتولدوا. طبعا من يوم ما الاسلام بدا المسلمين من حوالين العالم يهاجروا الى مكه للحج، وطبعا بالذات في ايام زمان لما كانوا لازم يركبوا بوت لمده شهر عشان يوصلوا مكه، كانوا يقعدوا فتره ومرات يقعدوا للأبد. ولو تسألوني رأيي هذا أرهب شيء فيا. يعني أنا جوتي مكونة من كل دول الناس المسلمين اللي جو من أنحاء العالم عشان يحجوا في مكة. كل السفر والمغامرات التعب اللي في النهاية وصلهم في مكة عشان يكونوا موجودين في وقت معين لين ما أنا صرت أنا في ذا الوقت. عشاني تربيت في لندن ما كنت أعرف إنه في بعض الناس ما يعتبروني سعودية. حرفياً طول حياتي ما تعرضت لهذه العنصرية، من جد ما كنت أعرف إنه في شيء زي كذا. يعني كنت عارف إنه أنا لهجتي حجازية، يعني أنا حجازية، وفي ناس من أهل النجد، في ناس من الرياض، وفي ناس من الشرقية، بس ما كنت أعرف إنه في ناس ما يعتبروني سعودية أبداً. يعني بس عشان عندي جنسية وعندي جواز سعودي ماني سعودية بالنسبة لهم. وللأسف الشديد ما تعلمت عن دي العنصرية غير لما بدأت أنزل هذه الفيديوهات على قناتي العربية. صح معظم جمهوري دعمهم رهيب والفولورز حقون سبسكرايبرز أموت فيكم، ودعمكم فعلا 10 أضعاف أي جمهور تاني إنجليزي أمريكي. بس للأسف هذا كان في نفس الوقت اللي تعلمت عن العنصرية. كانت أول مرة تعلمت كلمات زي طرش بحر، بقاي حجاج، وناس بيقولوا لي انت ما انت سعودية، انت ما تمثلينا. يعني استغربت الصراحة، كنت احسب انه هذا تفكير قديم. يعني ممكن كنت اصدق انه الكبار في السن يكون عندهم ذا التفكير، بس ما قدرت استوعب انه في ناس في سني انا بيقولوا لي ذا الكلام. انا تربيت في لندن، ولندن يونيك بالنسبة لبريطانيا. ما في نوع انسان ما حتقابله في حياتك في لندن. يعني لو مكة فيها ميكس كتير، لندن شيء تاني تماما. طبعا انا درست في مدرسة في لندن، وفصلي كان مشكل بطريقة مو طبيعية. الأسمر، الأبيض، البولندي، الصومالي، الغني، الفقير، اللي عايش في قصر، اللي عايش في بيت حكومي. مستحيل إني أتربى في ذا الوضع وأكون عنصرية. وقتها لازم أكون مرة أبغى من جوتي أكون عنصرية. لو بس كنت أبغى الناس اللي زيي وحياتهم زيي بالضبط، كنت حكره كل الناس اللي حولاني. كنت أنا حنكره، ما كان حيكون عندي أصحاب أصلا. وفي نفس الوقت أصلا مستحيل تكون عنصري لما تتعرض لكل دول الناس وتتعرف عليهم شخصيا. طفل في المدرسة ما حيفكر انه والله هذه صومالية ولا هذه شيعية ولا هذه لاجئة هاربة من حرب في بلدها. الواحد يفكر هذه البنت الجميلة اللي نفسي شعري يكون زيها، ولا هذه البنت اللي تضحك اللي شخصيتها محبوبة، ولا هذه البنت الحنونة اللي تهتم في كل الناس. وما اقول لكم انه بريطانيا ما فيها عنصرية. صح انا تعرضت لمواقف هنا كمان، بالذات مع امي عشانها محجبة، بس في كثير بريطانيين مو بس مهم عنصريين، كمان ضد العنصرية، يتكلموا ضد العنصرية ويهمهم من قلبهم انه الواحد ما يكون عنصري. بس أحس في كثير من السعوديين يعني ما يبوا يتكلموا عن ذا الموضوع، بالذات الحجازيين. يعني كأنه إحنا المفروض نكون مكسوفين من أصولنا، كأنه المفروض نكون متفشلين من أصولنا، فما نبى نفضح. كيف نقدر نتكلم عن العنصرية لما ما نبغى نبين انه احنا اصولنا مختلفة؟ بس كنت متنرفزة من الفكرة اني لازم انا اسوي ذا الفيديو، ولازم اقول لكم انه ترى انا افتخر وماني متفشلة. صح انا لي 10 سنين بنزل فيديوهات، ومعظم الوقت كومنت سلبية ما تأثر علي، بس ما كنت ابى اسوي ذا الفيديو عشان احس انه انا بحاول اثبت شيء، لاني ما احتاج اثبت شيء. بالذات للعنصريين، العنصري حيبغى يفكر افكاره اللي تبسطه، مرة صعب انه احنا نغير في الناس. وممكن يحسبوا انه من جواتي انا بحاول اقنع نفسي انه هذا الشيء إيجابي، بس الحقيقة إني أنا متفشلة ولا خجولة عن ذا الموضوع. بس مو هذه الحقيقة. بس حتى لو مو دي الحقيقة أحس إنه مسؤوليتي إني أقنعكم. بس استوعبت إنها ما هي مسؤوليتي. مسؤوليتي إني لما أجلس قدام دي الكاميرا
أقول الحقيقة، أقول الأفكار اللي من جد مقتنعة بيها، المشاعر اللي من جد بحسها، الحياة اللي من جد بعيشها. أنا بصور ذا الفيديو عشان في النهاية الناس العنصريين تافهين وبزورة ودول الناس وهذا التفكير حينقرض وبينقرض. في حاجات كثيرة أهم في الحياة، والصراحة أنا حزينة على الناس اللي ما يقدروا يطوروا نفسهم وما يقدروا يخرجوا نفسهم من ذا التفكير. أوكي، أظن قلت كل شيء كنت بقوله. الحين عندي لابتوبي، خلينا نشوف لو نتائجي تغيرت. كيف نتائجي؟ الصراحة مرة نسيت، من زمان ما فتحت الموقع، فخلينا نتفاجأ مع بعض. اوكي، الموقع اسمه ancestry.co.uk. واو، النتائج تغيرت تماماً من آخر مرة فتحتها. أول شيء شوفوا كيف الخريطة كلها بتنور، يعني هذا الشيء مرة يحمس بالنسبة لي. الخريطة تبين كل المناطق اللي موجودة في الدي حقي، وعلى اليمين مكتوب نسبة كل منطقة. أول منطقة حالياً، وعلى فكرة قبل كده ما عمرها طلعت لي، مصر، مكتوب إيجيبت 27%. واو، عشان كده كل الناس يحسبوني من مصر. فالمصريين اللي بيتفرجوا على قناتي حطوا لي لايك. بعدين تاني نسبة بنغال، يعني اتوقع معناتها بنغلاديش. هذه ما هي مفاجأة بالنسبة لي، ابو جدي كان بنغالي فاحنا عارفين هذه المعلومة 100%. بس تصدقوا فعلا DNA صار دقيق اكتر، لانه قبل كده ما كانوا محددين بنغلاديش، دحين اتأكدوا من دي المعلومة. بعد كده عندنا Southern India 11%، يعني جنوب الهند. ماني متأكدة من فين ده العرق جاء، ممكن من نفس العرق البنغالي. هنا في الخريطة باين انه كلها داخلة على بعض. بعد كده عندنا 10% Arabian Peninsula. يعني اللي يقول اني ماني سعودية، أنا على الأقل 10% سعودية. هذه النسبة أظنها جاية من أمي. بعده 10% من إيران، بيرجا. أتوقع هذا برضو من أمي. كأني أفتكر إنه برضو جدتي كان فيها عرق إيراني أو تركي ممكن. بعدين 8% ساوث إيست آسيا. غريب إنه بس 8%. يعني المفروض أحس إنه يكون أكتر، عشان متأكد إنه في عرق ماليزي أو إندونيسي. يعني متفاجئة إنه مو مكتوب 40% ساوث إيست آسيا الصراحة. أوكي، خلينا نكمل. إيش كمان؟ ليفانت. إيش يعني ليفانت؟ أوكي، سوريا، عراق، أردن، لبنان، هذه برضو 8%. فيعني في عروق عربية مشكلة، عشان كده كثير من الناس لما يشوفوني مستحيل يحددوا أنا من فين. أوكي، 8% ليفانت. إيش كمان عندنا؟ أوكي، Southern Philippines 3%. زي ما قلت لكم أنا فيها عرق جاوي. بعدين 3% إثيوبيا، إريتريا. هذا الشيء عجيب لأنه آخر مرة ما طلعت لي أفريقيا، وبالنسبة للمعلومات اللي أنا عندي من أصولنا وأهلي وكده ما أظن نعرف من فين هذه جات بالضبط. 2% سايبرس، 2% الكوكسس. هذه ممكن هي العرق التركي اللي جاء من جدتي. بالذات سايبرس يضحكني لأنه دائما الناس يحسبوني من سايبرس أو غريس. في مرة رحت اليونان وكل واحد بيكلمني باليوناني، يعني يحسبوني أنا بطنشهم وأنا قليلة أدب، بعدين يكتشفوا إني ماني يونانية وما أتكلم لغتهم. شوفوا دي الخريطة، ركزوا عليها. تقدروا ترسموا دائرة حوالينها والسعودية في النص. كل دول الناس جو من أنحاء العالم وقابلوا بعض في مكة، فجأة أنا هنا موجودة في العالم في الحياة. الله يخليكم، قولوا لي في الكومنتس إيش أصولكم عشان نفسي أعرف. مرة ده الموضوع يحمسني، ولا الناس العنصريين بس بلا مجاغة.